وعلى أهل بيتك المظلومين الطاهرين. السلام عليك يا شهيد العبا وخامس أهل العبا والمذبوح من القفا. يا غريب يا غريب يا غريب يا مظلوم كربلاء، بأبي أنتم وأمي طبتم وطابت الأرض التي فيها ودفنتم وفزتم فوزا عظيما. ما إن من الهوان على الثرى ملقا ثلاثا في ربا ووهادي، لكن لكي تقضي عليك صلاتها زمر الملائكة فوق سبع لحفي لرأسك وهو يرفع مشرقا. هذا من العجيب أن رأس ينفصل عن الجسد ويوضع على رمح وهو يقرأ آيات من القرآن. لحفي لرأسك وهو يرفع مشرقا فوق القناعي والذابلين. يتلو الكتاب وإماما يتلو الكتاب على السنان يتلو الكتاب وما سمعت بواعظ دخل القناة بدلا عن أعوادي. وعلى فتى على خزانة علم، يعني كل ما أفكر بابنك زين العابدين يحترق قلبي أبا عبد الله. وعلى فتى خزانة علمك السجاد وهو يقاد بالأفضل من يرى وراياك ودمع عينك جامد من يرى أو ما سمعت من لحمة السجاد. ويصيح وعد اللوائل عشيرتي، أنت العشيرة يا المجتمع الكريم أنتم العشيرة. ويصيح وعد اللوائل عشيرتي وجراد قوم أين أهل وداني. منهم خلايا منهم خلايا منهم خلايا تلك الديار وبعدهم مع بالغرابة
بفرقتي وبعادي ويجمع على السهل واثنان يا مظلوم يا مظلوم خويا انهض الشوف السواد اللوم وانتو يا هلي تحملون اللوم اليوم عدوانكم خويا على المخيم دينا خويا عدوانكم خويا على المخيم دينا شاوين اهل الشيم هاي العزة فرزة شاوين اهل الشيم هاي العزة فرزة خويا فقدكم بالاخوان توسلا توسلا وتهل الشجاعة هذي وابطال ما ترتهيب اتقبلون اتقبلون يا اهلي يا ابويا يا ابويا اتقبلون يا اهلي بعد وبيوت ما تنتهي انا خدكم صدق تمشي وياي الغرب اي والله انا خدكم صدق تمشي وياي الغرب ما هيد من العسل ما هيد من العسل خلصة وعمامي وهالشاين هالنضيعون ما هيد من العتايا يا رب خلصوا عمامي وهلي حرمة ومسيري صعب امشي بغيوي حرمة ومسيري صعب انا غريب بغير والي حرمة ومسيري صعب امشي بغيوي لكن لو وجه العتب عباس يذهب للاخوان لكن لو وجه العتب عباس ينهض لي شنه المصايب جرت يا هل ذي عدد شنه المصايب جرت يا هل ذي عدد كلنا بحبين يا الشيم وتباوع لنا العزة كلنا بحبين يا الشيم وتباوع لنا العزة يا ريت اهل اسمعوا يا ريت اهل اسمعوا يا ريت اهل اسمعوا ما يقبلون الرجاء ما يقبلون الرجاء مثل العبيد العجب يا اهل مشينا اليوم اليوم هذا ويقول المؤرخون لما حاول العدو ان يبعد ركب الامام الحسين عن كربلاء نظرت زينب سلام الله عليها الى تراب كربلاء وظلت تخاطب تراب كربلاء يا كربلاء جبت الاخوه وصيت بيها يا كربلاء لبي عظاما فجت اراضي كربلاء وكادت لا تموت يا مخدرات فاني ما عندي وكافور انا من وين لي مخدرة حضر الكفور عالناري الجزرات يا هاشمي عندك عشيرة عندك أهل وسود معروفة على وجه البسيطة